السلام عليكم اخواني، اليوم طالعين في احدى الرويسية، العفو المديليلة كيشاف. وهذا اليوم يختلف، اليوم سفرة. وهاي شوف اخوان طبيعة كيشاف. تحياتنا من المتابعين، ولا تنسى اللايك والاشتراك بالقناة. انتظر هذا الفيديو لاخير الفيديو. اوكي هسه راح اكمل. حنغسل السمك. هذا السمك اليوم هاي علاقة السوداء سمكة. اوكي اذا عجبك هذا الفيديو خلي لايك. حن نستمر غسل السمكة وارجع معاكم افتحوا وشوفونه عجبكم ما عجبكم. طبعا هاي هنا راح اشوي، وهاي قاعدة تصير هنا وما حد وياه، بس انا وحدي. طبعا يريد يصور وياي، يريد هو يصير مصور. رقمه بالوصف ونشوف. يلا يا اخوان. طبعا هاي الشوايه منتظر اخواني. قبل كل شيء احنا نلم الحطب. اثبت الموبايل، العفو، لازم نلم الحطب. واضح؟ اوكي. طبعا تحياتي لنوفل الكناص، تحياتي لنوفل الكناص، كل هالمتابعين تحياتي لهم. طبعا تحياتي لابو عباس ونوفل. وهذا الحطب الزين. طبعا ما كان فيه سمكة كبيرة اخوان، هسه راوك اياه. اوكي طبعا لازم ندور حطب شوية خشن، نبس هذا الحطب ظل هنا. يلا طبعا هاي السفرة ان شاء الله تعجبكم، ان شاء الله. سفرة رحلية في ابو نعاج. الساعة حاليا شوف الساعة بيش وارجع لكم. الساعة يا اخوان طبعا الساعة بالتنتين هسه حاليا، بالتنتين اظل 6 ل 12 بس، بالتسعة، الله يعلم ما ادري بيش الساعة اروح. تحياتنا عيون المتابعين. هسه حنلم الحطب الناعم ونوج. هسه هذا الحطب الخشن حندور هاي اغراضنا. اجت بالباسكت طبعا حطب ناعم منه. اخوان اشترك، والله اشترك بالقناة. هاي السفرة قلت لكم احلى سفرة بالقناة. اذا وصلنا 400 وهاي السفرة قدامكم. اذا وصلنا 1000 بعد شلون لميت لهول الدلمج. سفرة رحلية واعزم المتابعين صفوية، الله يعلم. طبعا انا ما اخاف اخوان، مغامر يخاف مين يخاف. اذا اسد يجينا هسه ما اخاف والله، هسه اجربها قدامكم. يا الله. طبعا حتى اصلا مصور ماكو اخوان، يا لي يصير مصور من المتابعين. رقمي بالوصف يقول لي كل ما اطلع سفره هو يجي يصور. اوكي هذا نحكون هنا. طبعا سمكه زبيديه، والله العظيم زبيديه، ما اكذب للمتابعين. هسه راوك اياها بعيونك اخوان. قيموا هذه السفره، قيموها من 100. وعلي اخوان احلى سفره. اريد اعزم المتابعين بس شلون اخواني؟ رقمي بالوصف اتصلوا عليه، وان شاء الله اعزمكم واحد يصور، والجميع هنا ان شاء الله من المتابعين نطلع سفره جميع هنا. طبعا يريد سفره يجي لنا اخذ سفره نفس المدرب. هسه راح نوجه شويه. طبعا يا اخواني كملنا، وان شاء الله يعجبكم الفيديو. تحياتي لنوفل الكناص وابو عباس، تحياتي اكثر شيء لنوفل وابو عباس، تحياتي اكثر شيء للمتابعين همين. متابعين ما مقصرين باللايكات والمشاهدات بالالاف. ان شاء الله هاي السفره تعجبكم ان شاء الله. يا الله حنوجه النار ونرجع معكم يا اخواني. سامكم العافيه ان شاء الله. ان شاء الله هذا الفيديو يعجبكم. هاي السفرة وهذا السمك الشوي. طبعا انت تتابعين، حنشوف السمكة بعد لها شوي ونحط السفرة مالتنا ان شاء الله. هذا الخبز، نعم اخواني، راح ظني عايز حطب. ما شاء الله، شوف الدين شلون ينقط. نقلب هنا. ليش على النار؟ حنجيب حطبات بعد. طبعا اجى الصيف، اجى الصيف. يا الله، نحط هذه. سلامكم الله بالعافية يا اخواني. وهذا السمك الزين. يا الله، سد الشواية. يا اخواني، ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو وهذا الزاد. okay يا اخواني، تحياتي للمتابعين، سلامكم الله بالعافية. ونستراح نتغدى او نتعشى. هذا الطماط عليه ملح. ألف عافية بقلوبكم. واضح؟ تصوير مو واضح يا اخوان. دقيقة هسه اعدلها، تدللون. يلا ألف عافية بقلوبكم، تحياتي للمتابعين. ما شاء الله، اللهم صل على، بسم الله الرحمن الرحيم. جوج. حياتنا نوفل. دقيقة اخوان. اخوان صارت عجة، مو عجة. اخواني سهبكم العافية ان شاء الله. اخوان الف عافية بقلوبكم، الف عافية. وعلى خوش سمك. الف عافية بقلوبكم يا اخوان. نخلص نلمها بزبالة ونحرقها. نصيحة من نوفل، نصيحة جميع المتابع، قال هاي الزبالة من تكمل لمها. هذا الرجل احسب هاي الزبالة بيدك ولمها. Okay. الف عافية بقلوبكم. يا اخوان الف عافية بقلوبكم. هذا الخبز. سمك، هذا السمك. هاي الزبالة تلمها وتحرقها هيك. Okay، حتى شوف رجع يحترق. ثانية بتحترق نطفيها بالبريد، مو هنا خاب زرع يحترق. سلامكم الله بالعافية.